سلام، تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة لهاد المنطقة تاع جوج بلايص راه زوينة بزاف، تاع الناظور. العبار ديالها 2 كيلو 800 غرام، 3 كيلو قل 200 غرام. الوزن ديالها العبار 2 متر على 2 متر و40. العبار ديالها راه عبار كبير تبارك الله، تاع جوج الناس. بالنسبة للثمن ديالها راه دايرة 250 درهم بالتوصيل، 250 درهم بالتوصيل، توصيل فابور ابتداء من جوج بياسات. اللي بغى شي حاجة مرحبا، ابتداء من جوج بياسات. اللي بيشري جوج مانطات راه غادي يبقى التوصيل فابور، 250 درهم. وراه مانطا زوينة تاع جوج بلايص وتصاور حقيقيين. اللي بغى شي حاجة صيفط ليا في الواتساب 06 09 26 07 52. حنا كاينين في مراكش، نديرو التوصيل في المغرب كله. هو اللي بغى شي حاجة يصيفط ليا في الواتساب 06 09 26 07 52. حنا كاينين في مراكش والتوصيل فيما كنتي في المغرب، الدفع عند الاستلام، تشد سلعتك عاد خلص، الدفع عند الاستلام. اللي بغى شي حاجة مرحبا. تصيفطو بزاف السلعة لطنجة، تطوان، الناظور، الحسيمة، العرايش، الشوان، وزان، المضيق، فيما كنتي في المغرب. كاين.